قيموا معايا الاكل المروكي. شفتوا هاد الطقلوله فما تقيم في الاكل الجزائري، ضحكتني والله. ربي يسود لك السعد كيما ودك راه مسود قسما بالله. المهم نروح نشوفوا هذه السفه المدفونه. اي ويلي وشنو هذا؟ الكنافه ودايرين لها عرمه كيلو قرفه، البيض مغلي بوه. 10 ما نعرفهاش mais 10 نعرف ايه هذه هي تاع الحلبة. وش هذا السما؟ ايه وش هذا؟ tagliatelle تاع طلاين. وش هذا؟ المسمن مقطعين. ايه الحلبة، العدس، وش هذا؟ تخلط مخلط. انا في الهند واختي. البغرير تاع القبايل، البغرير الجزائري سارقينو. شنو هذا؟ الكسكس جزائري اصله من تيهرت، اقدم الوصفات في الكتب العالمية في الجزائر، واقدم الاواني في الجزائر. يعني شنو هذا؟ ايه ويلي الحريره تاعهم ما نحبهاش، تجي قارصه بزاف. في الحريره تاعنا حنا كل مدينة عندها حريرتها، من الوسط وهبط حتى للغرب كل وحده. في حريره يما ولا حريره تلمسان تجي خفيفة الله الله. نحب الحريره تاع الجزائر. البصاره مش تاعهم، تاع مصر اختي. شنو هذا؟ واش من طاجين؟ سارقين لنا طاجين الزيتون. الطاجين الزيتون جزائري، و même الطاجين هذا اللي راكم فرحانين به اصلا نوميدي، يعني الجزائر. ها ويلي ويلي المسمن جزائري والاصل تاعو راه من مصر اصلا، جابوه كما تزوج الملك الجزائري كليوباترا deux، دخل الجزائر وتطور، ومن ثم انتشر الى مدن اخرى ودول اخرى. استناو نزيدو. ها البسطيله اللي في عندنا في تلمسان اللي اصلها اندلسي وحبوا يديروا لها الاحتكار، تاع الحوت هذه اللي ياكلوها في وهران وكذا، مليحة. même حنا في تيبازا عندنا، حنا اسمها الرزيمات عادي. شنو هذا؟ بيض بالخل. ايه ويلي على بيض بالخليع، كاع الناس عندهم حتى رجعوه مروكي. البيض بالخليع اما خايتي اما خايتي. Oui ما ماركيتوش الخلوطه وندير انا في الهند.